سي جعفر، قديش عمري انا؟ طب قديش تعطيني عمري بالله؟ سيرش تكلم. تفوق 40. تفوق. برشا. 45. انا عمري 38 سنة يا سي جعفر. شفت الهم شي كبر يا سي جعفر، شفت الوجيعة قديش تطيح، طيح الوجيعة. 38 سنة. ايه، وأخيب حاجة وأكثر حاجة تطيح البشر الذل، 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 الذل خايب برشا. الذل والله اللي عايشه البشر، والله حتى عدوك ما تريدهالوش الذل. حتى العدو يعني انت ما تطيقوش باش تشوفوا بربالي ما تريدوش الذل. وانا الذل تعديت بمراحل الكل. لطفالي الحق شفت الذل في الديار كي نخدم، خدمت في داري سي جعفر، أول مذلة في حياتي أنا نسميها. أول ما خدمت في دار 9 سنين، أول دار نخدم فيها نبات في الكوجينة، تفرش لي في الكوجينة جلد وفوق منه ملحفة وفراشية في الليل. كي نغسل المعوني سي جعفر نطلع على كرسي، أقسم بالله كرسي يروح نتذكره توا قدام عيني.